أنواره وتسلبه صورته وسط المجتمع الذي ينتمي إليه، لكنه يسعى أن يكون في الصورة ليس بعيدا عنها، يأتي داخل أحضان محبوبته. البقاء في الصورة نقاء كالذهب أو أشد كالماس. الميدان المكان الوحيد الذي يجعله داخل الصورة، والبعد يرجعه منها. الصمود واجب مقدس، يقول له تحرك، فالبقاء هكذا يجعلك داخل وضع التهريج. يشد رجليه متجها بهما للوقوف مرة واحدة، لكنهما تصطدمان ببلاط تلك العلوية المفتوحة على حصير مجدول فوقه المرتبة ضئيلة الحجم المسكينة التي تحمله كي يصل مكانه. ذبابة تصطدم برجله بعد أن ارتفع عنها غطاء الجلباب الذي يرتديه. نملة تقترب من رجله المكشوفة تطرس الواضح منها، ونور يتغلغل داخله متصلا مع النور الذي يتجه إلى الانتشار. محاولاته تزداد للتمسك بذلك العمل في النور. الساعة 00:00 تدق باستمرار. ارفع رأسك يا أخي، فقد مضى زمن الاستعباد. يقوم يده تخبط يمينا ويسارا. خط من النمل يحاول الصعود على يده. حشرات أخرى تحاول الركوب إلى رأسه. كائنات ترفعه إلى حيث تلك المركبة الدائرية ذات الأطراف الطويلة وهو يدفع عنهم. والساعة 00:00 تدق باستمرار. يرتفع الجسد، يقف على خشب تلك العلوية. النور يملأ في الصباح المكان. يأخذ حاجياته من تلك الطاولة الموجودة خلف المرتبة، زجاجة بها ماء وطاقية بداخلها أمواله التي يتحرك من خلالها متجها نحو الداخل. يمسك الباب مغلقا إياه لكي تعود الظلمة من جديد. يحاول أن يجد مكانا وسط ازدحام النائمين من حوله. أصوات شخير بعضهم وصفير البعض الآخر وكلمات بعض النائمين وخطبهم. الساعة تدق، ما زالت معلنة أن موعد النوم لم ينتهي بعد، وأنه ما زال أمامه ساعتان أو أكثر. يضع جسده بعيدا عن تلك المرتبة ضئيلة الحجم، محاولا العودة إلى تلك المركبة أو حتى العمل الذي كان فيه، لكن هيهات. الساعة تدق وتدق وتدق، واضعا كلا كفيه على أذنيه ثم مخرجا كفا منهما ليغلق جهاز المحمول الذي يحاول تنبيهه أن الساعة ما زالت 5:30 صباحا، ولا داعي